حياكم الله متابعينا الكرام. اليوم احنا في ناحية السلام. هاي الناحية صراحة جميلة اللي تتميز بجمالها وبطيبة ناسها. راح نصوركم بعض المشاهد البسيطة من هاي الناحية. ابقوا يعني. صراحة راحة نفسية من يجي الإنسان يترفه بهيج أماكن ترفيهية، ولكن للأسف جفاف أهوار ناحية السلام وجفاف نهر السلام العريض، يعني يشوفون جفاف واضح. صارت مطالبات هواي، ومع كل الأسف محافظ ميسان وحكومة محافظة ميسان ما سوت أي شيء، ما عالجت هذا الجفاف اللي صراحة صار له أكثر من سنة. هاي المنطقة تسمى منطقة السودانية من ناحية السلام، من المناطق الريفية صراحة الحلوة. أحد البساتين الجميلة في منطقة السودانية. مع شباب شفتوا جفاف الأنهار وجفاف المياه ايش سوى، يعني مع كل الأسف الزرع مات والثروة السمكية قلت لأدنى درجة. حتى الأرض يعني صارت عبارة عن تراب لأن ماي ماكو، منتظرين رحمة الله من المطر. النخل بعده بي رطب. انت كل شي ما تدري اليوم. هات الشليب شعير لو شنو يا يا وزرعاء يا هو شيخ فلاح. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. صلوات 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 على محمد وعلي. هاي وين يودي هاي الطريق؟ سيد محسن. سيد محسن؟ بعيد منها سيد محسن؟ ان شاء الله نزور على غير يوم. ها؟ دودة كانت دود. خاف وقفنا على عين بيها دود. حلو حلو اقول لك.
ايام نتائجنا. يعني بعد ما طلع. امم في من طايح انت؟ انجليزي ورياضيات. شو جاك بالرياضة؟ لا، رياضيات شوي بس انجليزي عندك تركاعي. بس اقول لك لا نتمشى يم الجماعة. يمنا. انا ما ظل انا ناظم ما انت ما تراهم نتعارك انا ناظم. شلونك انت زين؟ من هذه المشاية بعد ما شفناكم. طبعا صار الغروب والاستاذ كرار راح يدب لنا سلية. انا ما اعتقد هسه ايش تقولون نصيد لو لا شباب؟ ايه نصيد. شوف الله غربت الشمس. ماشي ايش ما تصير؟ وشنو انت من هسه بشرتني ماكو صيد؟ انت شو صدق؟ تعبان. شوف تلابط السمك كان احتقد اكو سمك. يا اخوي يلا صار لك 3 ساعات هسه. ما راح يلف على ايده وراح يصفيها وراح بس دير بالك خاف تطيح ورا السلية. وين الحق؟ صوتكم شوية بالله شوية بعد. بس تلزمونا الصمت. وين لقيته؟ خذه. اكو بقلة ولا؟ لو زين ماكو شي شوف هذا المنظر جميل. تغلي صيد من الغروب. يا شباب تحكي ب 10 ب 20 صباح. 2000 يابا يلا صار لك 3 ساعات. تلزمونا الصمت. يا الله بس كل خاب مو تطيح وراها. لا لا على وياك. لا بتجرف حتى. يا الله ليش ما تنزل شويه؟ تنزل هنا شويه مو احسن؟ خاف تشلب. هي مشكله اذا قلت لك اذا تشلبت شلون نجيبها؟ الماي بارد الجو بارد. هاي ابو زوين السليه لو شنو؟ لا ما تخشني. ادري ما تخشني. شو تقولون نصيد لو لا؟ ايه نصيد لو لا؟ ايه ان شاء الله نصيد. والله المنظر كذا. كانت اذا ما نصيد تبقى جاي تدب ما نصيد وشك يبكي. وشك فقر كأنك بعيجي. ولك عسى على ساعة قال اليوم ما نصيد شاب على بعدين ما نصيد رجع السلية. على وياك. تعال اقول لك ليش ما تصعد فوق البلم؟ ما طش. خليني وراها. لا صبر لا ما طش. هسه اخويا على وياك يا الله. نغسل حتى نغسل. هي هذا شنو؟ جيبوا لنا ياسين خليه يذب. هاي يلا ارجع. لا بجنيه ولا بجنيه. سيس. يا شباب اول دبرنا ما صلي. الثاني بعد شلون؟ ما نصيد يما دي. الدبة الثانية اس الدبة الثانية. يا الله حيل عم تطشها. صوتكم. لا بيجوك خرا. تشققت هاي وعاد تشققت. وينها؟ كل شيء ماكو. والله ماشي نسوي بيها. وقفة. هسه هاي التجربة الأخيرة. ظل كاظله هذا خاب لا يطيح. ظل كاظله هذا الواحد. ثبتوله. ياسر لا تصعد. موسى بس تنتبه. لا يطيح على بالك. لا مو ربع. لا والله علي روح جيب باكيت بسكوت بالتمر. وانا عاوز الف موس. شو بصير؟ ما تفوز. هاي عاوز لك هذا بعدين يلا. بس كراي العباس حيك دفع عدله. ها شنو عقب شنو تتذرذب؟ هي هاي بيا سنتين.
ما صاد ما صاد. ابي ابو زاطح. ابي ابو زاطح تريد متابعينا الكرام، رغم الوقت المتاخر راح يصير المغرب، بس راح نروح نصيد هلبت. الله يرزقنا. ما جاي ينشر على كيفك خالي. الشباب متحضرين طبعا. مرغومي تمشي تصيد ويانا. راح يأذن المومن خالي. يلا خالي. بدينا سفرتنا رغم الوقت المتأخر، راح يأذن آذان المغرب. عادي بعكر شوي. رغم راح تصيد ويانا. بطل بطل بطل. بسم الله بسم الله بسم الله. خلنا نقعد بعد. ها والله يا عم الطينه اسوق لور ولا اسوق لك هذا، ولا اسوق لك بلم، ما اعرف. اي والله لا من هاي الصفحه عافيه. طبعا شط العريض شط ناحيه السلام. والله خاف تعرضون هذا شختوره. حرام والله خاف اذا انا بماطور تعرض لنا الشختوره. ايش اظل ارجع ها؟ تعرفوش ولا؟ شنو؟ تعرفوش ولا؟ اقول خاف تطقنا وتكسر. ارجع لا غيرك على مقرب. يلا خالي يلا خالي. هو لك صار بيه وعرفت تدمر الطين. شغلنا دمر الطين، انت طيب تصيد؟ لازم اتدمر. بس خلاص انا بس اللي ملبسات جيجبين ما له خلق اشيل هدوم وياي. يا الله يا الله اللهم صل على محمد. صلوات على محمد. شو ماكو خالي؟ شو ماكو خالي؟ يا خالي وينك عني والنهار متروس. فشلتنا وين المتابعين خالي؟ خالد فشلت وين المتابعين؟ هسه المتابعين يقولوا شو ماكو سمك. هذا وليد الزايرون مش يصطاد ويانا. نعم كذا شيء بس يا خالي كنا عصر يصير رحله حتى. ما يتحرك بعد يلا. يلا براك يلا بالشام يلا. قل ما طولت يسحب. كافر كافر. هذا رغم. رغم خايف. لا. شكله صعد كذا. خالي شو ماكو صيد. يا الله كبيرة صغيرة. يا الله. خالي شوي صغيرة. اي خالي شانق انا بس شانق. هاي صيدنا سمكة وحيدة. اي مالتك. تعال لي. برغم الا انت عارك انا وياك عادية. خال المزيد يا خال. تتحرك بابا تتحرك.
يا خالد سوي رش وانا من كوشتي وانا يا خالد تشين رحم الوالدك احنا وين طالعين بسفره هو صيد. دخلنا طينك. والله حتى طلعت مش طالع بسفره ما يحسن. يا سفره رحم الوالدك خبرهم. انزل اقعد برهومي. لا تخاف قاعد الولد قاعد. خال ماكو. لا يستشو ماكو خال. رحم الوالدك شو سوى لي هذا الشاط بس هو بس حتى بني راح الصيد شو هسه بس شارقه وحده. وراح يأذن آذان المغرب ولحد الآن ما صايدين فقط سمكة واحدة. وخال مستمرين بالصيد. خال يقول يوم ما نطلع لا هاي مو حلوة منك خالي. خال خاف انت ما تعرف تذبح. هاي وجتنا الشختارة وهاي الخايف منها. فوق بابا. صغيرة كلش هاي ما تنوكل. لحد الآن سمكة وحدة صدنا ما جاي عارف يقولون السبب من السلية من الشبكة. عافية ابراهيم عافية بيه عافية بالسبع بس مو تقلبنا ها. خالي خالي ايش فيك؟ يا خالي قلت خالي على بختك جاهز بالمطر. خالتي تغرقني خالتي تغرقنا انا مو على روحي على مود الجهاز. خلي اغرق انا بس اهم شيء الجهاز. دولك بابا دولك هون. يلا خالي اسحبها. ما سمكة. مشاهدي المتابعين يريد يشوفون السمكة هاي السمكة. بس لا تشلبت خالي بس لا تشلبت. ما تبنا نقدر. يا الله يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. ها شنو هي؟ لا عمي بس انا ماكل جري مختلف حبش. خالي اذا بس هاي نرجع هذا الشط خطيه. اوه يلا جيد اثنين حلو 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 خاله حلو ابداع مبدع. هسه بعد خاله نطلب منك المزيد. خاله بعد نطلب منك المزيد. ها يقول صادق ايش مشوا. بارك الله بالسايق ما قصر. يا بابا ضرغومي ضرغومي باوع. نفس الشيء. صلوات هسه خوش طشه يا خالي. ضرغومي بدائي ترى مو ما يعرف يسوق كله هاي بدائي. ابراهيم حاليا يراد لك بعد. عندنا ضرغومي نام تعب تمدد. تمدد ايس بعد يقول ماكو سمك مو. يا الله اللهم صل على محمد وآل محمد. خل اشوفكم هنا شط السلام. يعني مثل ما تقول هاي الشط فيه ثروات هائلة بس مع الأسف الجفاف وقلة المياه تعرفون راحت الثروة السمكية. مو بالشط السلام هور العودة وكل الأنهار اللي بمحافظة ميسان. يعني احنا ما نريد بني ولا نريد سمك خالي.
اريد انه جوكر او شارق مثل ما يسمونه. بس احنا البق كلش هو بق. خلاص هاي اخير ذبه بعد شو تسوي؟ يلا فلحوا يلا طلقوا ولا طلقوا الساعات كم؟ شلونكم زين؟ يلا فلحوا يلا يلا خذ شقة ذي ليش والله العظيم ها شلونكم زين؟ كيف يسلمك؟ الله يسلمك بارك فيك الله يوديك يا بان صدق ثالثين ما ذا فازم يقول عندي شايك تعال صورني جيب توي جاهز جاهز شوي جاك الشاي حتى ما ناكله والله اكله مرغوبه عندنا. بي بس ما ناكله. يلا خالي يلا يلا يا الله. ها بيها لا رقي. شنو خال الصينان اليابان اكل رقوق. قال بعد ارجع شو نسوي؟ الرقه طاحت. حتى الرقه طاحت. تعال هي نرجع خالي. يلا شويه اللي غادي هلبت هاي الذبه يا خيار. اقعد ابراهيم اقعد ضرغوم اقعد ها مرغومي شلونك؟ مرغومي ضايج لين ما صايدين هواي. خال هو ترى حاله حال السمك ما اعرف ليش ما جاي تاكلونه. يعني ما اعرف طعمه طيب ليش؟ لين بيه سنون؟ لا هو جالس بدون كبار مو ارجع روح انت بابا نرجع ضرغومه لو بعد نصيد. ها؟ نرجع رجع ابراهيم بابا فوق السيجا. وهاي اخير صيدي. تدمرت تراب وتدمرت طين خالي. خال بقعد كم حتى بالشتاء. الله يساعدكم. هاي قرصتنا خرب. اوه ها شنو اليوم ماكو؟ لا وين تتعرف الهواء؟ ها؟ تتعرف ابراهيم. صدنا بس صغار كلش. خال صغار نذبهن ما ناكلهن. بين وحده كبيره كانها مو؟ ها؟ لا ما بين كبيره خال اذبحن. لا ودعتك مو كبيره. ها؟ خال انت وين دريت تاكلها؟ شوف ضرغم شوف شلون يباوع. ضرغم تكبر وشوف هذا المقطع على اليوتيوب تقول الله انا هيك كنت صغير. اعتقد ردينا غير خالي. ردينا وصلنا تقريبا 4 5 4 تقريبا كبار. الصغار خالي ما ناكلهم. شباب منتظريننا. اقعد اخير ذبه بسم الله يا الله. ما جت عدله شو خالي. هاي راح اكتب افضل صياد سمك. لا ما اشر لا انا ما انا انشر ودعتك. انا اي شيء اشوفه ما نشره. ماكو خالو ماكو انت لا اكو صغيرونه خالد تختمها واخير ذبه لو هاي كاف نرجع بعد وحده هاي. وراو اعتقد راح يأذن المهم بعد ثواني بس انا تدمرنا شو تزفرت انا وتدمرت.
ولا هي بعد. مرغوم ضرغام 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 ضرغام. الله عليك. خلاص والله بقعد كم. يا الله بسم الله، اخير ذبه اخير ذبه، بعدها ننزل لليابسه. علي وياك. لو حلو حلو حلو، هسه حلو هسه حلو هسه حلوه. ها تعال. تسوي 7 مدري 14 قامه زين. يلا خلينا نجيبها. ضرب بلا شويه هيك. تمام اي. حلو ها؟ صدق وبيها جري. لا يلا فرد وحده هاي ختاميه. جري من جاي عشاك. لا شنو انا اكل جري بعد سمك الجري. خال بعد شديت كربلاء جديد. شنو خاله طعم من ودي. كافي يلا كافي. يلا كافي يلا برهم يلا. الحمد لله والشكر. صرنا تقريبا بيهن جري لها. ذبح شو نسوي بيه؟ خال الصغار نذبحن، عندنا 4 كبار. انت تاخذ. شكرا جزيلا لك خاله، تعبناك تعبناك خالي. ها صيدنا جوكر ايش تقريبا بيهن 8 ايش قد 8 8 سمكات. سمك ايش تقول؟ هاي حط هاي. وديك اكو وحده لا مو كلهن، اكو وحده هاي. بس شوي اقعد امولي قعد. هاي صغير نذبحها. امولي البيد اقذفها. حبيبي امولي البيد اقذفها. هاي الجوا وقف. حطها. مايل واخر رجلك من الصندوق. امولي انزل امولي. هاي ذبحها هاي امولي صغيره. كبيرة. حطها لا واخر. كاف. ذن اثنين ذبحن. غني. دذبن يا اخوي ذبحن. وهذا صيدنا هذا اليوم.